هل يمكن غسل الأحذية في الغسالة الأوتوماتيك؟ مرحبا أحبائي وأعزائي بالله في حلقة جديدة، والتي أردنا بإذن الله سبحانه وتعالى أن نتحدث: هل حقا يمكننا غسل الأحذية في الغسالة الأوتوماتيك؟ أعزائي، أنصحكم باستخدام هذه الطرق إذ كنتم تريدون غسلها في غسالة الأوتوماتيك. أولا، وإجابتي على السؤال: نعم تستطيعون، ولكن يجب أن تسمعوا هذه النصيحة. أعزائي، قوموا بجلب الأحذية التي تريدونها ووضعها في بطانية، ومن ثم الإغلاق عليها وغسلها. لماذا؟ لأن أعزائي الأحذية عند عملية دوران الغسالة تبلش أو تبدأ باصطدامها بجدار الغسالة، فهذا أمر سيء ومن الممكن أن يؤدي إلى عدة مشاكل. إذ لا يحتاج الغسالة الحذاء فلا أنصح، ولكن تستطيعون بسلامة كما ذكرت لكم الطريقة المناسبة. إلى اللقاء.